لا عن جد هيك ما بيمشي الحال، تاخرنا كثير يعني. نينار رجعي دقي له اذا ما بده يجي لحتى نلغي البروفا. ها. ما عم بيرد. خلينا نروح نحن لكم. مو لازم نطمن على جلال الاول؟ خلص شباب، يعني شو بدنا نعمل؟ شكرا كثير لكم. انا بس اطمن عليه واعرف اخباره وببقى بطمنكم. Bye bye، الله معكم.